comment dire, on était colonisé par la France, du coup, notre deuxième langage était le français. C'est pour ça qu'on nous appelle déjà des pays francophones. Donc, هو ملي هضرنا على السيرة الذاتية ديالو قلنا c'est un auteur marocain fasciné par la culture de son pays et par les écrits français. هو يعني مبهور بالثقافة والحضارة ديالنا وكيعجبو لي زيكري فرونسي. وهذا الميلونج باش تعرفوا ان اي سبب عنده مسبب. هذا الكاتب ما جاش من فراغ وهضر لينا على هذا الشيء، لا، هذا الكاتب جا اكثر ماشي من فراغ، بل جا من واحد العموريه اللي زوينه اللي هي العماره ديال لا كولتور زائد العماره ديال اللغه الفرنسيه، فخرج لنا هذا لو موفمون اللي تاعنا. من بعد ما هضرنا على هذا الشيء وهضرنا على الخصائص ديال لوطوبيوغرافي وديال الخصائص ديالها لو جو ايغال لو ناراتور ايغال لوتور ايغال لو بيرسوناج برينسيبال، وهضرنا على l'auteur s'engage à dire la vérité, le lecteur est constitué une sorte de juge qui doit poser des questions, s'interroger, dire pourquoi cela et non pas ceci, et que l'auteur devait en fin de compte donner des réponses qui devaient être correctes et bien sûr doivent répondre à la question posée du lecteur. Ainsi, nous saurons que c'est une bonne autobiographie, alors que d'autres autobiographies, ils n'arrivent pas à atteindre, ils n'arrivent pas à atteindre le niveau de la boîte à merveilles. Pourquoi? Parce que pas mal de fois, le lecteur se trouve devant des questions à qui il ne trouve pas de réponse par l'auteur. فهذه قلنا هي العلاقه اللي كاينه ما بين الاوتور، هذا كيهضر كيقول الحقيقه، الاخر تيتسائل معاه والاخر خصو يجاوبه باش تكون ان بون اوتوبيوغرافي. صح حنا واحد المفهوم غلط قلنا لكم عافاكم، ما تبقاوش تقولوا سيدي محمد وحمد فكانكم تقسموا الشخصيات. الفهم الصحيح ديال لو رومون كيخليك تقول لوتور ناراتور اونفون ولوتور ناراتور ادولت. الا وصلتي لهذا النيفو وان شاء الله من بعد غنبقى نطلب منكم ديروا واحد لي زيكزيرسيس، سواء نديروا اللايف سواء نتوما تخدموا تردوا عليا في لي كومونتير، غنبقاو ناخذوا واحد لي باساج وغنقول لكم عافاكم شكون اللي تيهضر هنا، واش لوتور ناراتور اونفون ولا لوتور ناراتور ادولت. ونعطيكم لا ريبونس من دابا، راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. قلت لكم لوتور ناراتور اونفون بويسكي لا 6 ans، راه نورمالمون غير تيوصف هذا الحمام ديال الحومه، هذا الفران ديال الحومه، ملي كندوز انا الوالد ديالي بابا، انا كندوز انا وماما. ولكن انت ملي كتكون كبير في لاج ديالك هذا الفران غتكون مولا كتعطينا بلوس دو ديتاي. هكذا نقدر نفرق بطريقه بسيطه شكون اللي تيهضر. وعافاكم هذا راه سؤال في الجهوي والجواب ديالو الصحيح ماشي سيدي محمد وحمد الصفريوي، راه سي اون فوس ريبونس. انا تنقولها لكم من هنا مع احترامي للاساتذه. كاين الاساتذه اللي يشرحها لكم بهذه الطريقه وهو فاهمها بهذه الطريقه ماشي مشكل، ولكن ما تنساش الجهوي راه ما تيصحش لك الاستاذ ديالك، راه كيصح لك ديال مدينه اخرى. فعلاش انا عندي ان ريبونس ستوندار اللي عارفه كل شيء ونمشي لواحد لا ريبونس اللي فاهمها غير الاستاذ ديالي؟ وعافاكم انا باش كنخدم معكم هنا